عليكم ومرحبا بكم في وصفات اسلام. اليوم غادي نقدم لكم غريبه بالكركاع وسكينجبير المعسل. كتجي رائعه لا في الشكل ولا في المذاق. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وقبل ما نبداو الفيديو ان شاء الله ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاجو 50 غرام النشا، 60 غرام ديال السكر كلاصي، نص كاس ديال الزيت، 50 غرام ديال الكركاع مقطع قطع صغيره، كيس من خميره بيكين باودر 8 غرام، جوج اصفر بيض مسلوقين، 125 غرام ديال الزبده حيوانيه، عندنا 15 غرام ديال السكينجبير المعسل كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نطحنوه مع شويه ديال السكر كلاصي والطحين حسب الخليط. ندوزو دابا لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير غنديروا الزبده مع السكر كلاصي، نخدموهم حتى تولي لينا بحال البوماط. بهذه الطريقه ندخلوا السكر كلاصي في الزبده تولي لينا بحال البوماضه. عاد نضيفوا ليها باقي المكونات. كتولي الزبده هكا كنضيفوا الزيت. هاد غريبه كتجي رائعه بزاف بالنكهه ديال السكينجبير المعسل. نضيف ليها دوك جوج اصفر بيض اللي سلقناهم. نضيف 50 غرام ديال الكركاع مقطع صغير، نضيف النشا، وبالنسبه للسكينجبير انا طحنته كيف ما قلت لكم مع شويه سكر كلاصي كيولي على هذا الشكل هذا. كيولي بحال هكا كيتليل لينا. نضيفوه، واللي بغى كميه كثيره يضاعف في المقادير. انا هنا خدمت غير بنص الكميه. اللي بغى يجيه كميه كثيره يضيف يدير ربع الزبده يضاعف المقادير. صافي دابا نضيفو الطحين شويه بشويه. نضيفو الطحين شويه بشويه وحنا كنجمعو. نضيف الكيس من الخميره صدقوني كتجي رائعه بزاف. المذاق ديال السكينجبير والكركاع انا غادي نستمر هكا حتى نجمعها ونتلاقاو باش نشكلوها. بعد ما جمعتها كيجي القوام ديالها على هذا الشكل هذا. كتجي رطبه ما كتكونش قاصحه. نكوروها، نديروا القياس اللي بغينا. نكوروها هكا بهذا الشكل هذا ونحطوها.
نكوروها هكا صافي ونحطوها. انا غادي نستمر هكا حتى نكمل العجين اللي عندي وندخلها طيب. بالنسبه لهاد الغريبه كطيب طياب عادي، كنطيبوها من نشعلوا عليها من التحت عاد نهبطوها باش حيت ما كنحتاجوهاش باش تشقق لينا. المهم هاد الغريبه طيابها عادي ونتلاقاو باش نزينوها. ما طابت لينا غريبه وخرجناها من الفران كتجي على هذا الشكل هذا. حنا ما كنحتاجوهاش تكون مشقه حيت غنزينوها بالشوكولاط وبالحبيبات ديال السكر وبسكينجبير معسل وبهاد الوريقات ديال العجينه ديال السكر اللي قطعتهم بهاد القطعه ديال الوريقه ودهنتهم بالملمع. ندوزو دابا الطريقه ديال التزيين، ناخذ وحده ونديروها في الشوكولاط بهاد الطريقه هذه. نضربوها مليح باش ينزل داك الفائض ديال الشوكولاط اللي عندنا. نحطوها في هاد الكاغي ديال الزبده، نعاودو وحده اخرى. بهاد الطريقه هذه. بالنسبه للتزيين غناخذ قطعه ديال سكينجبير معسل، ناخذ ورقه، والتزيين تيبقى اختياري. هذا هو الشكل النهائي ديال الغريبه بريستيج ديالنا اللي بالكركاع وسكينجبير معسل. كتجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للتزيين كيبقى التزيين اختياري وهي كتجي رائعه في المذاق ديالها. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وقبل ما نودعكم في هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد وبالصحه والراحه.